بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كنتوجهوا في التعاونية ديالنا. حنا الحمد لله دابا غاديين عند النحل ان شاء الله، هو المتارين ديالنا. بسم الله. هذه دابا 4 ديال الصباح، غادي ننطلقوا ان شاء الله من المقر ديالنا حنا في عيت ملول. بسم الله. هي بسم الله على بركة الله. الباقي ان شاء الله غادي نكملوا عند النحل ديالنا ان شاء الله. بسم الله بسم الله، الحمد لله. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. السلام عليكم. بسم الله والله والحمد والشكر لله على نعمة الله. أنا الحمد لله دابا راه وصلنا على النحل ديالنا ديال التعاونية كروم الفلاحية اللي كتواجد بالضبط في جبال طوبقال، يعني أعلى قمم في المغرب. وهنا الحمد لله راه كاينة هذه المنطقة بزاف معروفة بهاد النباتات ديال الشوكية. أوه محمد، واش عمرتي داك الشارج التحتانيه؟ صافي مزيان، اللهم يسر. وبالمناسبة كنشكر الزبناء ديالنا اللي كيديروا الثقة ديالهم في المنتوجات ديالنا ديال التعاونية كروم الفلاحية الحمد لله. واليوم بغينا حتى حنا بغينا نوري لكم باش تشوفوا المناحيل ديالنا وتشوفوا فين كنقليو السلعة اللي كنصيفطوا لكم les clients ديالنا باش يطمئنوا حتى هما. بسم الله بسم الله بسم الله، اللهم بارك. اليوم سيدي التاريخ 29/10/2025. وبغيت نوريكم حتى واحد المناسبة بالنسبة للناس اللي كيسولوا على بروبوليس. هذا هو بروبوليس، ها هو بروبوليس. هذا بالنسبة لتقويه المناعة وجميع الفيروسات. ها هو باش يعرفوا الناس فين كنجيبوا البروبوليس. هذا هو بروبوليس، ها هو باش تشوفوا مزيان. ها هو، هذا هو بروبوليس. بزاف لازم نحيد. بسم الله، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. هيا الحمد لله من المناحيل المستهلك. هيا الحمد لله، شتي الخير كيف المعاملة الحمد لله. ها هو الحمد لله هو الخير، شتي الحمد لله هو. اللهم بارك وزيد في ذلك. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لنا كتبيعوا في الثمن رخيص، كنقول لهم وحتى بالنسبة للحريفيه اللي سبقونا ولا حتى اللي تعلموا من عندنا ولا داو الحرفة من عندنا، يعني الحمد لله حنا راه موجود الخير الحمد لله. يعني حنا دابا الانتاج ديالنا يعني الحمد لله حتى الله الخير، يعني كتحط الحل ديالك وانت كتعرف داكشي اللي كتخرج، يعني الحمد لله كتخرج شوية ديال البركة الحمد لله، يعني وكتكسب الثقة ديال المواطنين والثقة ديال ال client. ها هي هذه هي الشوكيه، شتي هذا هو الشوك. دابا ملي كتسمع العسل ديال الشوك هذا هو الشوك. والحمد لله راه كما كتشوفوا، يعني كتشوف دابا هنا تقول ما كاين والو الحمد لله، ولكن ما حط الله الخير. شتي النحل تبارك الله شحال كما شتي راه دار ال trois étages الحمد لله، كلشي عامر. بسم الله بسم الله. دابا وصلنا للوحدة ديالنا. بسم الله. السلام عليكم. دابا راه ملي جينا عند المناحيل ديالنا اجيو معنا باش تكتشفوا معنا كيفية استخراج العسل. بسم الله. اول حاجة بعدا كنلبسو الحوايج ديال السلامة الصحية. بسم الله. اجيو تكتشفوا معنا المراحل فين كيدوزو الحسن اللي كنجيبو عند الملاحل ديالنا. هاد la machine فاش كيدوزو الحسن اللي كنا كنجيبو عند النحال، ومن بعد كنعبو هاد السيتيرنات، يعني كاينه واحد جوج، يعني كل حاجة كل citerne يعني كيكون فيه واحد النوع ديال الحسن. وبالنسبة لهاد la machine حتى هي هذه هي اللي كنعمرو فيها، يعني مثلا على حسب ال client وعلى حسب اللي بغاو الجملة والتقسيط. هذه دابا يعني كتعمر فيها الربعات ونص كيلو وكيلو. ومن بعد المرحلة الاخرانية هي l'étiquette، يعني كدير ليه l'étiquette الرابعة نص كيلو. وهنا كاين الانواع اللي قلت لكم، الانواع اللي هادو دابا الانواع كامل يعني هما اللي كاينين في داك السيتيرنات. يعني مثلا كل واحد كاين اللي بغى مثلا 1000 كيلو ولا 3000 كيلو، يعني كتعمر ليه مثلا بحال هذا دابا الصفار، السيدر، العزير، يعني الخروب، يعني. ومن بعد كاينين اللي كيبغيو عاوتاني الجملة، يعني داك اللي كيبغي مثلا كيبغيه في البرامل، يعني البرامل كدير ليه داك البرامل اللي كيحترم المعايير الصحية. اجي تكتشفوا معنا باش تشوفوهم بعدا. ها هما. بسم الله. اجي تشوفوا هذا الخير. بسم الله. غادي نجيب واحد بسم الله. ها هما تبارك الله، اللهم بارك. بسم الله بسم الله.